هذا شكلي بعد شهرين من الفيليجريت. شوفوا فرق بين محيط الخواصر، البطن، صح لو لا؟ ما بقى شيء. حتى وجهي شايفين شلون كان ملغلغ، هسه ما شاء الله. زنودي وينهن؟ نحبت لو لا؟ مبين مرشوقه لو لا؟ صرت مرشوقه لو لا؟ الحمد لله وصلت لهاي النتيجة قبل الصيف. صرت مرشوقه، دائما احلم اصير مرشوقه قبل ما يجي الصيف. فالفيلجريت منتج آمن 100%، ينزل الوزن بشكل طبيعي بدون أي أضرار جانبية، هو مكمل غذائي، ينظم مقاومة الأنسولين بالجسم، السكري، اللي عندهم كوليسترول، كسل بالغدة، تكيس مبايض، القولون العصبي، ضغط، كلش يساعدهم هواية على النزول بالوزن بشكل طبيعي وآمن ويسد الشهية. ولكن النتيجة تختلف من جسم لجسم، اكو اجسام عنيدة ونحسة ما تستجيب بسرعة، محتاجة فترة اطول، بس اكو اجسام لا، يعني تستجيب بسرعة فتلاحظ نتيجة بشكل اسرع. واذا انتم تردون تساعدون نفسكم همينة مع المنتج، يعني اضعاف اضعاف، انصحكم تسوون رياضة خفيفة عمود تحرقون بشكل اسرع واسرع، تحصلون نتيجة حلوة. بوساتي لكم، والرابط موجود بصفحتي، لا تسألوني مية ريم. يلا bye bye، انزلي بالوزن بشكل امن وصيري مرشوقه بعد من شهرين للصيف. يلا.